اليوم غندير واحد المعسلات البليغات تيجيو زوينين وقلت نشاركهم معكم. عندي هنا النافع هو وحبة حلاوة، انا تنخلطهم بجوجهم، هما مطحونين، هما هادو مغربلين. وعندي معلقة القرفة درتها معلقة صغيرة، عندي زلافة الجنجلان، عندي الخل معلقة، وعندي الزبدة كاس مع مرش مزهر والماء. صافي دابا غنعجن هاد البليغات. انا عندي 3 الزليف ديال الطحين هما هاد الزلافه هادي باش تنعبر. غنزيد عليهم زلافه الجنجلان، والمفروض خاص زلافه ونص تكون ديال الجنجلان، انا عندي غير هاد الجنجلان هذا، عندي الزلافه. نزيد المعلقة ديال القرفه، وغنزيد حبه حلاوة والنافع، تيجيو بنان فيها زوينة، تتجي مقرمشه. واحد شوية الملحة، قبصه الملحة. وغنزيد هاد كاس مع مرش ديال الزبدة. هو غنزيد داك معلقه الخل من بعد. دابا غادا ندير كاع هاد المواد الناشفه بحال هكا، نخلطها مزيان تتشرب. ايوا نبسبس مزيان هاد الخليط، كاع المواد الناشفه كلهم. دابا غنزيد هاد معلقه صغيرة ديال الخميره الحلوة، معلقه ديال الخل، مزهر، وغنخلطها غير بالماء. كاين الحليب يخلطها الواحد بالحليب، انا تنجمعها غير بالماء. دابا بعد ما جمعتها هكا تتجي لها هكا ما قاصحة ما. صافي غنقطعها. الواحد كل ما نكثر فيها الجنجلان تتجي زوينة. ندير هاد الكويرات بحال هكا. نخليهم هكا على جنب، نغطيهم بواحد الميكه ونخليهم تيطلقوا، وعاد نبدا ندلك فيهم بالمدلاك. نرش شوية الطحين، نديرهم شوية رقاق فيهم الخميرات يتنفخوا. حيت ديال الشناب باش تبقى مقاده مني نقطعها. وهذوك اللي تنحيد تنديرهم في واحد البلاستيكه. نقطعها هكا، تنقطعها هكا كارين، تنشدهم بحال هكا، طريقه بسيطة سهلة. هي تجي هكا على الشكل. ونبقى نكملها نديرهم في واحد الطاوه. هما دابا كملتهم، ما كملتهم درتهم في الطاوات، ومن بعد غنبدا نقليهم. والزيت درتو في المقله وسخن. ايوا دابا غنبدا نقلي، ومن بعد غنطفي بالعسل. نبقى نرمي هكا بالوحيده بالوحيده باش ما يتعجنوش مع بعضياتهم. انا بعض المرات تنشكلهم تنخليهم يباتوا حتى الصباح عاد تنقليهم. ودابا كي شكلتهم كي قليتهم، داكشي علاش ترمي بالوحيده بالوحيده باش ما يتعجنوش مع بعضياتهم. دابا تنبقى نقلب فيهم بحال هكا تيتحمروا، وانا طفيتهم في العسل. العسل مصيبانه في الدار، راه سبق لي وشاركته معكم. صافي تنديرهم في واحد الكسكاس تيتقطر منهم العسل، وديك الساعة عاد تنستفهم شي بواطه. دابا ستفتهم في هاد التبصيل باش على ود التصوير، وزينتهم بلوز effilé تيجيو زوينين وساهلين. هم تيجيو على الشكل هكا زوينين واقتصاديين. الجنجلان انا اللي درت فيهم ما حمرتوش. صافي تيجيو على الشكل هكا، وبالصحه والراحة.